الأمة في حاجة إلى إصلاح. وضعها الحالي الذي هي عليه لا يسر. فما السبيل إلى هذا الإصلاح؟ الآن المحور الذي تفضلتم بذكره هو القرآن، تحكيم القرآن ودوره في صلاح الأمة. شيخنا البشير ذكر أن القرآن يحمي الثوابت والتصورات ويحافظ عليها، ثم يحدد الغايات. طيب الآن ما السبيل الذي نسلكه انطلاقا من التصورات التي عندنا لنصل إلى هذه الغايات؟ القرآن هو الركيزة الأساس في الإصلاح. يقول ربنا سبحانه في آية واضحة في هذا الصدد، يقول سبحانه: والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر مصلحين. هذا يحتاج الإصلاح، مصلحين. ثم لو نتأمل في كلام ربنا، وما أحوجنا إلى التأمل والتدبر. والله لو كنا نتأمل كتاب الله لا صلحت أحوال الأمة، يعني مش حال هذه، يعني منذ زمان. يمسكون، ما قال يمسكون، يمسكون. هذا الذي تحتاجه الأمة. والآن القرآن يحفظ ويقرأ في المناسبات وفي الولائم ومسابقات عالمية لكن أين يمسكون؟ مش يمسكون، يمسكون. فهذا الذي ينقصنا، هذا التمسك. يمسكون بالكتاب، هذا التمسك بقوة، كما قال سبحانه: يا يحيى خذ الكتاب بقوة. فهذا أخذ القرآن بالقوة، وهذا الاستمساك لا يكون إلا بأن يحكم القرآن فيصبح القرآن جزءا من الحياة. لا يصبح القرآن على هامش الحياة، بل أن يحكم، أن يصبح جزءا من الحياة. يصبح القرآن واقعا حيا، تراه حيث ما يممت وجهك ترى القرآن ماثلا أمامك بأحكامه وتشريعاته. والذين يمسكون بالكتاب، هذا الاستمساك بالكتاب، يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة. يعني مرة أخرى الصلاة هي عنوان إصلاح السلوك. هذا السلوك، لأن إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. والصلاة رأس الشعائر التعبدية التي تصلح علاقة الإنسان بخالقه سبحانه. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. فنحتاج أن نرجع إلى هذا القرآن. كل مصلح، كل من يخطو خطوة يسيرة يرجو بها الإصلاح، ينبغي أن يكون المنطلق القرآن. لا يتصور في بلاد المسلمين دعوة إصلاحية تنجح بعيدا عن القرآن. بل حتى يعني المشايخ الدعاة الحمد لله يعني يتحركون في مجال الدعوة وكذا. يعني لا يمكن في أي دعوة، أي كلمة تلقيها أمام الناس ألا تنطلق من القرآن وإلا فيكون حتى الكلام يكون ناقص البركة. قد تجد إنسان مثلا يلقي محاضرة طويلة عريضة، وقد تجد أحيانا ربما لا يذكر الإنسان ولا آية أو آيتين. مشكلة. والقرآن له دور في ضبط التصورات، له ذلك القدسية، له ذلك التوجيه. يكفي بركة القرآن. كلامي ليس فيه بركة، ولكن لما أذكر كلام ربنا عز وجل فالمتلقي وهو يتلقى القرآن تصيبه بركة القرآن، تؤثر فيه بركة القرآن. فهذا الإصلاح. إذن نستمسك بالكتاب، ننطلق منه، نتلمس من خلاله ملامح أو معالم الإصلاح. والقرآن ذكر قصص المصلحين على رأسهم الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ذكر مجالس الإصلاح. ففي قصة موسى وفرعون الإصلاح السياسي، وفي قصة شعيب عليه السلام مع قومه مثل الإصلاح الاقتصادي، وفي قصة لوط عليه السلام مع قومه الإصلاح الأخلاقي، وهكذا. فلا بد من أن يكون المنطلق والقرآن. وهذه الأمة تتخبط منذ مدة في محاولات للإصلاح، ولكن إذا بقي القرآن بعيدا فلا يتوقع أن نحقق شيئا. فلا بد أن نستمسك بهذا القرآن، فهو له دور أساسي. قناة الأنس الفضائية، ويحلو الأنس مع قناة الأنس.